كيفكم؟ كيف؟ السلام عليكم شباب، كيفكم؟ كيف الحال؟ اليوم جيتكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو عن سرقة البنك. طبعا شباب بنجهز حالنا وبنرجع لكم. أخي أنا جوعان. إيه والله يمكن والله يمكن ما عنا أكل، بس بدي أشوف. أوه في عنا طبخ بس. إيه بس ما في عنا أكل. في مي؟ طيب. مي مي مي، في قنينة واحدة. خد، أنا ماني عطشان. اعطيني. طب ما عندك مصاري مشان نروح على هذا المطعم؟ لا أنا ما عندي، أنت عندك؟ كمان يمكن كمان ما أنا كمان ما عندي، ما عندي. طيب والحل؟ لقيت حل. شو؟ أحسن شي إنه نسرق البنك. لا، شو نسرق البنك أخي؟ إذا كمشتنا الشرطة، وإذا كمشتنا الشرطة؟ ما راح تمسكنا. إذا مسكنا رح ندخل الحبس، رح نتم أكثر من 5 سنين. لك ما حتعرفنا، لأنه نحن وصاحب البنك أصحاب، ما راح تعرف إنه نحن سرقنا، لأنه ما راح تتوقع. وإذا أصحاب؟ لك ما حتعرفنا خلاص. وفي بيت هنيك غني. طيب إيمتى؟ اليوم بالليل. ماشي؟ ماشي. يلا يلا ايهم، صارت الدنيا ليل، لازم نروح. يلا بس الحارس. نعم، ما تطمن هلا. ايهم ماني شايف شي، ليش ما جبت معك شموع؟ ما عندنا شموع. اوه خلص، منين بدي اطلع؟ تعال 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 من هون. تعال من هون. كيف بدنا ندخل هلا على الغرفة؟ هلا بنفتح الباب شوي شوي مشان ما لا جيب المفتاح سريع، يلا هو نايم على السريع. اطلع. افتح الباب. امشي معي. اوه هون، هون هن، هون كمان في مفتاح، مفتاح هون لازم نلاقيه بقلب الصندوق. yes yes لقيناه. اوه شوي واقف شوي، بعد بعد. ايوه هيك، يلا زين ان شاء الله فيه. اوه طلع صوت فيه. yes. اوه yes صرنا أغنياء. yes yes. هلا اذا بدنا نروح ناكل فينا. المطعم، صرنا زمان ما كنا بالمطعم. طب ماشي، هلا بعد ما نشيلهم راح نروح ناكل بالمطعم. يا ريت بروح. يلا يا ما تشيلهم، اهرب على السريع قبل ما تصير، قبل ما حدا. أنا طلعت. يلا هرب. انا طالع، انت وينك؟ أنا رايح البيت. بس يمكن هلا المطعم فاتح. ما بعرف. امشي نروح نحط المصاري، نعيف شوي مشان نروح ناكل المطعم. يلا بلكي هسه علينا الصبح، تعال نخبيهم. يلا. مو هون. حطهم بالصندوق. لا لا مو بهذا. سكر. سكر سكر بهذا. لا دار ولا بهذا. هون الصندوق، تذكر هذا؟ عشان إذا اجوا فتشونا. طب ماشي. يلا عم بحطهم. أنا خلصت، أنا حطيت، خلصت خلصت أنا. ما راح نحطهم كلهم. يلا. رح نترك شوي مشان الأكل. أنت اترك، أنت لا تترك شي عندك. أنا بس أنا عندي. ما تركت عندي شيء، أنا هلا ما عندي شيء خالص. يلا. يلا يلا امشي، امشي على المطعم. يلا امشي المطعم. سكر الباب وراك. فاق الحارس هروب، فاق الحارس هروب، ما بعرف. بس نحن رح نطلع. السلام عليكم. السلام عليكم. معك فروج؟ في. اعطينا 2 مشويات. اعطينا 2 مشويات مع مي. مع مي واعطينا كولا. لا الباب مفتوح. اوه سمعان صوته للحارس. طيب فينا نروح شوي ونرجع؟ يا اخي فينا نروح شوي ونرجع؟ الباب مسروق. لا تعال تعال شوف الحارس بتاعك ما له خبر ماشي؟ ايه. لا باب مسروق يا حارس. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك يا حارس؟ الحمد لله. شوفي شباب شو صاير؟ حدا شفنا، حدا شوف مين فات على البنك؟ لا والله. ليش شوفي؟ مسروق البنك كله. يا خلص. الله يكون بعونه. بدك شي؟ بدنا نفتش البيوت. امتى؟ هلا. بس يا اخي نحن ما لنا دخل. هلا بدنا نفتش البيوت. طيب ماشي تعال. ما بصير. تعال شو؟ تعال. وين بصير البيت؟ تعال حقوم. المقابل البنك. تمام. هلا. تفضل. صناديق عندكم؟ اي نعم. إيه، في هدول الصندوقين، شوف شو في. احنا ما سرقنا شيء. تمام. طيب. روح شوف هداك البيت، روح شوف هداك البيت الكبير. برات بيتكم؟ احنا رايحين على المطعم. هذا الليل؟ احنا رايحين على المطعم. المطعم فاتح؟ نعم. انت روح شوف هذاك البيت الكبير القصر. مين ساكن فيه؟ ما بعرف بس يمكن فيه عالم. اكيد يعني. انا رايح. هي هي ضحكنا عليه. ضحكنا عليه. yes. تعال المطعم اخي. عن جد غبي. الحمد لله انه عملنا محل سري مشان نحط فيه هيك شغلات. ما بصير، لا يوجد احد. يا معلم خلصت؟ طلبكم هنا. تعال. اوه يا معلم قلنا لك بدنا فروجتين، ما قلنا لك بدنا 24 فروجة، هدول حقهم كتير، يعني ما عنا حق. سأذهب إلى المطعم وأسأل صاحب المطعم. رجعت لك اياهم على الصندوق. طب معي اثنتين، اكل واحدة واعطيك اياهم واحدة. لكن يا شاب اعطيني المال. كم تريد؟ السلام عليكم. 5 مجوهرات. وعليكم السلام. سوف احط لك اياهم. حطيت لك اياهم بالصندوق. يا صاحب المطعم. نعم. هل رأيت حدا دخل إلى البنك؟ لم أرى أحدا. تعال أخي. ولكن البنك مسروق. لا أدري، أنا لم أخرج من المطعم من الصبح. ولكن فلنبرك. لماذا أنت فاتح المطعم لهلا؟ تمام؟ إنه هلا الصباح. هي سنذهب أخي. إيه. وكيف أعرف الحرامي؟ لا أدري. هل أنت يوجد لديك كاميرات مراقبة؟ لا، لا يوجد، فلذلك أسألكم. سأعقب عن البنك. يلا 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 ادخل على البيت قبل ما حدا يشوفنا. سكر الباب. تعال نام شوي، أنا متكسر. السير. وطبعا شباب هيك يكون انتهى الفيديو. اتمنى ان عجبكم، تحطوا لايك، واذا كنت جديد واول مرة بتشوف الفيديو اشترك في القناة، ومع السلامة.